السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جيناكم فيديو جديد ان شاء الله مع بدر تشابيستا، تقني متخصص في ال carrosserie. المهم الاخوان، جات عندنا هاد السيارة هذه، جات مضروبة من هاد ال côté هذا كامل، يعني تقريبا نقول côté كامل يتصبغ كما كتلاحظوا معنا الاخوان. دابا نحاولوا ندريسيوها غير بالتيربو، ويعني خدمة spéciale ناضيه. دابا حاليا ال dressage هو اللي كاينه، وكاينه شي حاجة ما احسن من هادشي هذا. المهم، اول حاجة اللي كنبداو بها les bords، هما اللي كنركزوا عليهم، هما الاساسيين. اي حاجة كتطبق، يعني كتطبق لها الاساسيات. اول حاجة اللي غادي تبدا بها ان شاء الله، حنا دابا بدينا ب les bords هما الاولى، عاد ندوزو التشابا plat، يعني باش كتشد la forme ديالها وكتشد la position ديالها، يعني باش كتجيك الخدمة سهله، ما كتضربش التماره بزاف. يعني هذا الشيء اللي كاين، هذه القاعدة كتطبق على جميع السيارات واي حاجه، يعني اي مشكل كطيح فيه كتطبق القواعد ديالو. يعني الا ما طبقتيش القواعد راه ما تخرجش بواحد النتيجة مزيانه، سواء اي domaine، سواء ال domaine ديال ال carrosserie ولا ال domaine، اي domaine اللي يطيح لك على البال كتطبق له القواعد ديالو شنو خصو. المهم الاخوان، دابا حاولنا ندريسي ونضربوا ب la lime ونحاولوا نقادوا الطولة ديالنا تكون في واحد ال qualité زوينة وتبقى محافظة على ال qualité ديال la tôle، يعني ما تضعفش بزاف، فهمتيني؟ ولكن راه التيربو راه فيه وفيه، اللي ما عرفش يشتريكلو راه يقدر يخرج لك على الطوله. يعني راه كاينه les points، يعني تقدر من الداخل une fois تحيد ال tapisserie او ال garniture، تحيد ال garniture عاد تشوف les points ديال التيركلو ديال التيربو. يعني دابا حاليا ملي كتخدم به تريكلو مزيان من الداخل ما كيبانوش هذيك les points، هذوك les points ما كيبانوش من الداخل، كيبانو شي حاجة قليله وصغيره ولكن ما كيبانوش. كاين اللي كيزيد له في الجهد ديالو بزاف، يعني كيحرق سميتو، كيحرق الطولة وكيبان المشكل من الداخل. هذا هو الاشكال اللي كاين الاخوان. المهم ما تنساوش الخوت شي j'aime، شي commentaire وال partage الخوت، ال partage. المهم حاولوا نعاونوا بزاف ديال الدراري الشباب اللي باقي كيزيد يتعلم وبزاف ديال الحوايج. والحمد لله الامور الحمد لله. حنا ملي كنديروا واحد الفيديو نضربوا عليه واحد التعاب، واحد التماره وبزاف ديال الحوايج، كنحاولوا نوصلوا للناس الفكرة كيفاش هذيك التدريسه وكيفاش هذه تعدل وكيفاش prépara. والحمد لله انا هاد السيارة هذه غادي ندريسيها وغادي نبريباريها، يعني من البداية حتى النهاية غنبريباريها ب mastic ديالها، بكل شيء ديالها، وان شاء الله الحاجة غتخرج شي حاجة ناضيه، اللهم بارك. المهم الاخوان، كنا غابرين عليكم، ولكن كل ما كنغبروا كنجيبوا الجديد معنا ان شاء الله. يعني هانتوما راك عارف ان سميتو التصوير في الشركات راه ممنوع، التصوير في الشركات ممنوع نهائيا، يعني منعا عن كل، يعني باش تكونوا عارفين وصافي. انا يعني حتى كنحاول نقاد الامور ديالي وكذا وهادي، ونحاول نقنع الاشخاص، وفهمتيني، هذا هو الاشكال اللي كاين، فهمتي؟ المهم الحمد لله دابا حاولنا بدينا كنصوروا، ومازال عندي واحد شي خدامي زوين، شي حاجة ناضيه spéciale، فهمتي؟ يعني بالتيركلو، بالميك، la machine ديال ال ponteuse، يعني شي حاجة ناضيه، شي حاجة الهربه، فهمت؟ المهم انا خدمت واحد الكليو غادي نبارطاجي معكم هاد الايامات ان شاء الله. يعني لا تعاونتوا معنا وبارطاجيتوا الفيديو، وفهمتي، وشي كلمة في حقنا، فهمتي؟ راه هادشي اللي راه شحال من مرة كنفكر باش نوقف هادشي هذا، ولكن بعد الميساجات كيوصلوني زوينين وكيحفزوني وكنولي نوض ثاني عاود ونوض نخدم، وفهمتي، نوض نصور، ماشي نوض نخدم، انا اصلا راه خدام، يعني نوض نصور. هذا هو الاشكال اللي كاين الاخوان. علاش؟ حتى حنا راه عندنا واحد، حتى حنا راه بنادم وكنحسوا ثاني عاود، فهمتي؟ على الاقل بعدا واحد يعني عاد تحسوا بينا بلا راه كاينه، فهمتيني؟ يعني عاد بواحد الشعور تكون زوينة وصافي. المهم شي commentaire زوين في حقنا وصافي. المهم الاخوان، كما كتشوفوا الخدمة يعني ما شاء الله، يعني ماشي غنقول لكم انا كنشكر راسي، يعني الخدمة راه باينه، فهمت؟ يعني اللي بعينو راه ما يتلفش، فهمت؟ والحمد لله حنا نهار على نهار كنزيدو نطوروا راسنا، فهمت؟ وماشي عيب نعترفوا مثلا حنا كنتعلموا، لا عادي، ما كاينش غرام د المشكل، فهمتي؟ يعني حنا كنتعلموا وباقي غنزيدو نتعلموا ان شاء الله، ما كاينش غرام د المشكل. وباقا شي حويجات خارجين على اطار الخدمة غنحاول نبارطاجيها معكم، يعني كبحال اللي غادي نبدا واحد مثلا، كبحال اللي غنبدا من ال zéro مثلا، شي حويجات غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله. ولكن ماشي كنبغيو مثلا نبانو عليكم ولا شي حاجة، فهمتي؟ يعني كنشوفوا واحد مثلا كبحال عادي، ما كاينش غرام د المشكل. يعني بديتي واحد شي حاجة من ال zéro عادي، واخا انت كبرتي وبديتيها من ال zéro ما كاينش غرام د المشكل، ماشي عيب، فهمتيني؟ العيب هو تكون ما عارفش بزاف ديال الحوايج، هذا هو اللي كاين. دابا الحمد لله الاخوان، دابا كنحاول نعدل ال mastic ديالها. هذا ال mastic هذا ديال الحديد، يعني مداير بحال polyfibre ولكن ماشي polyfibre، ديال الحديد، هذا اختصاصي ديال الحديد. ولكن راه الحديد ديال الحديد فيه جوج مراكي، فيه اللي عنده سميتو الشعرة ديالو، ماشي الشعره، يعني هو اصلا كيجي غليظ شويه، ولكن هذا اللي كنخدم به دابا حاليا يعني رقيق، داير بحال ال mastic رطب ولكن كيتحك دغيا. ولكن الاخر ديال الحديد هذاك اللي عنده سميتو حرشه غليظة شويه، حرش شويه، هذاك صعيب في الحكان، واصلا هذاك ما كنصحش يعدلوا به هذاك. لا كان شي حاجه راشيه، شي حاجة حساسه، شي لعيبة حساسة ما قادرش تكوي ولا شي لعيبه، يمكن لك كتستعملو، فهمتي؟ هذا يعني هذا لا درتيه في la tôle يعني كيصححها مزيان، وفهمتي، وكي forcer الخدمة وكتطلع احسن qualité في الخدمه. يعني طوموبيل ما تخافش منها، من بعد شنو غادي يوقع ما تخافش منها، garantie، فهمتيني؟ هذا هو اللي كاين الاخوان. المهم حنا الحمد لله كنحاولوا نطوروا راسنا ونزيدوا بهذه الخدمة القدام ان شاء الله. والحمد لله دابا راه préparيناها، دابا ساليناها، راه مصبوغه من الفران، ركبنا الحويجات ديالها، la face، صافي، الله يجعل البركه. ما كاين لا باستا لا سيموني، لا يديك لا يخليك، من الفران كتخرج direct. الحمد لله ما شاء الله، يعني ال brillo ما شنقول لكم، ال brillo ما شاء الله. والخدمة نتوما شوفوا les bords كيفاش دايرين، تشوفها تقول ما عمرها كانت مضروبه، ولكن هي داز على يد الغياز، غيز لها الامور. يلا الاخوان، ان شاء الله ونتلاقاو شي فيديو جديد. و dédicace للدراري ديال السوق الاربع، بالخصوص الدراري ديال ولاد حماد عبد العالي، تحياتي لكم. يلا تهلاو.